السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شباب، اخبار حلوة عن تطبيق ايس لعملة الثلج. ان شاء الله السحب قريب هذا الشهر، ان شاء الله راح يكون السحب. اكو امور تغيرت بالسحب. اول شيء تغيير الشبكة من الاثيريوم الى MBNB، هذا خبر حلو شباب، لان شبكة الاثيريوم مرتفعة، اما شبكة ال BNB راح تكون منخفضة، يعني من سعر الرسوم من 1 سنت ما يتجاوز الى 5 سنت. هسه اكيد تسألون احنا خلينا شبكة الاثيريوم، لازم نغيرها؟ شباب كيفكم، لان هي نفس الشبكة. شوفوا شباب، هسه هو هذا نفس عنوان الاثيريوم وال BNB، تمام؟ اللي خليناه من منصة OX حتى اتأكد وما يصير عندك شك. شوفوا شباب، هذا ال BNB المطلوب حاليا، راح نضغط عليه، بس انتبه لي على العنوان او انتبه لي على بالبداية من 0x489 الى اخر شي C7، هذا مال ال BNB، تمام؟ هذا الاثيريوم راح نضغط عليه. شوفوا شباب، نفس الشباب، نفس العنوان 0x489 اخر شي 7C، تمام؟ واذا تريد نفس الشي تغيره عادي، مو مشكلة، بس هو نفس الشي، بس تنطي نسخ، تمام؟ تنطي، شوف مثل ما شوف نسخناه، تجي للعنوان حتى تتأكد وما يصير عندك اي شك، تمسح، بس هو نفس الشي شباب. تنزل جوا للتأكيد، تنطي تأكيد، انتظر شوية استيحمل. تمام، حملنا. شوفوا شباب، خلينا نقرأ لكم شوية عن التحديث القادم. شوفوا شباب، اللي يخلون العنوان لازم يكون من محفظة، مو من OX او منصة، لازم يكون من محفظة OX او Trust Wallet او MetaMask، تمام؟ اما بخصوص الخطوات التحقيق ال KYC لحد الان متاحة، تمام؟ ومطلوب منا التحقق الشهري من ال KYC ليتعرف على وجهك. انا فعلا قبل شوية جاني، يعني ما اقدر اعدن الا يتحقق من وجهي، يعني هذا امر عادي حتى يتاكدون ان الحسابات بعدها نشطة، تمام؟ التحقق الشهري مثل ما اشوف، يعني كل شهر للحفاظ على سلامة منصتنا، تمام؟ مثل ما تشوفون، التوزيع يبدي من يناير إلى 7 أكتوبر، يعني من هذا الشهر مثل ما قلت لكم. أما بخصوص السحب وش قد راح يسحب، مثل ما تشوفون موضحينه. مثلا أنا عندي، بنشوف منطيك مثلا 9000 عملة عندك، راح تقدر تسحب أو ينطيك توزيع 900، تمام؟ يعني إذا أنت عندك 100 تسحب 10، تمام؟ تنطي تسحب 10% تقريبا، والسحب بدل تدريج، تمام شباب؟ قريبا ان شاء الله راح يكون السحب، والعنوان بكيفكم، مثل ما قلت لكم نفس العنوان. لا تنسوا دعمكم للفيديو ب like، واللي ما مشترك خله يشترك، وفي امان الله.